حبايبي طلاب الصف الاول الثانوي، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا رب تكونوا بخير وكويسين ويوصل لكم ان شاء الله الفيديو ده وانتم بخير وصحه وسعاده. معاكم مستر محمود نصار مدرس التاريخ للمرحله الثانويه، ومكملين مع بعض ان شاء الله سلسله فيديوهات نشرح فيها منهج التاريخ للصف الاول الثانوي. وبدون اي مقدمات زي ما احنا متعودين مع بعض، يلا بينا النهارده مع بعض ان شاء الله على رابع درس معانا في الوحده الثانيه بعنوان الحياه الاجتماعيه. بصوا يا شباب، احنا اللهم لك الحمد بداية من الوحدة الثانية واحنا بنتكلم عن حاجة واحدة بس، وهي الحضارة المصرية القديمة. في أول درس لو تفتكر اتكلمنا عن ملامح من تاريخ مصر الفرعونية، عرفنا التقسيمات بتاعت العصور، وكمان اتكلمنا عن عدد الأسرات، وعرفتك أهم الملوك اللي حكموا مصر في مختلف العصور. جينا بعد كده اتكلمنا عن الشغل اللي كان بيشتغله المصريين زمان، زراعة وصناعة وتجارة، وعرفنا أهم الاستنتاجات اللي عليهم في درس الحياة الاقتصادية. جينا بعد كده يا شباب اتكلمنا عن السلطة الحاكمة اللي هي الحياة السياسية والإدارية. أما بقى النهاردة فاحنا هنبدأ نتكلم بإذن الله عن المجتمع المصري. درسنا النهاردة يا شباب بعنوان الحياة الاجتماعية، وبنبدأ نتكلم فيه عن المجتمع المصري. ثواني بس يا مستر، هو يعني ايه كلمة مجتمع؟ أقول لك إن كلمة مجتمع دي معناها عدد من الأسرات، أسرات كتير عايشة جنب بعضها، زوج وزوجة وأبناء، وكل أسرة من دول يا شباب كل واحد فيهم عارف إيه هي الحقوق وإيه هي الواجبات اللي عليه. ده بمعنى أصح المجتمع. طب ثواني بس يا مستر، هو المصريين إمتى أصبح عندهم مجتمع وعدد كبير من الأسرات عايشة جنب بعضها وكل واحد فيهم عارف حقوقه وعارف واجباته؟ قبل ما أجاوبك على السؤال ده لازم تعرف إن أصلا ربنا سبحانه وتعالى خلق البشر بطبيعتهم بيميلوا للتعارف وللتعايش مع الآخرين يا شباب. مش معنى إن حضرتك بتقعد في أوضتك مضلم الدنيا كلها وماسك التليفون ومنعزل عن العالم يبقى أنت كده مش عايز تعرف حد. لا خالص، الموضوع مش كده. أنت محتاج تتعرف وتتعايش برضو مع الناس. يبقى ربنا سبحانه وتعالى خلقنا بطبعنا بنحب نتعرف ونعيش مع الناس. طب مستر، امتى برضو المصري القديم اصبح عنده مجتمع؟ اقول لحضرتك هنا هبدأ احكي لك الحكاية. فاكر لما المصريين زمان كانوا عايشين عندك يا شباب فوق الهضاب وعمالين يتنقلوا من هضبة للتانية؟ الكلام ده كان امتى؟ اقول لك الكلام ده كان في عصر اسمه العصر الحجري القديم. في الفترة دي كان البشر يا شباب عبارة عن مجموعات صغيرة بيتنقلوا مع بعض علشان يصطادوا وعلشان كمان يقدروا يكملوا حياتهم. ولكن هيحصل حاجة فوق الهضاب، وهي إن الأمطار تقف، تحصل حالة من الجفاف. فهنا هيبدأ الإنسان ينزل على إيه؟ على الوادي، ويبدأ يعرف الزراعة ويبدأ يستقر. أول ما الإنسان يبدأ يعرف الزراعة ويبدأ يستقر، هنا يا شباب تبدأ تزداد الروابط الأسرية. يعني يا مستر تزداد الروابط الأسرية؟ يعني الأسرات اللي عايشة جنب بعضها هتبدأ تعرف بعضها، وهيبدأوا يساعدوا بعضهم في كل الأعمال وفي كل الحاجات اللي هم بيواجهوها. طب الكلام ده كان إمتى؟ أقول لك الكلام ده كان خلال العصر الحجري الحديث. يبقى معنى كده أول حاجة عرفتها، زادت الروابط الأسرية إمتى؟ تقول لي على طول في العصر الحجري الحديث. وهنا يبدأ الإنسان يبني بيوت يقعد فيها، البيوت دي تبدأ تكتر فتتحول عندك لقرية، والقرية عدد سكانها يزيد فتبدأ توسع فتبقى عندي مدينة، والقرى والمدن يعملوا لي أقاليم مستقلة، وكل إقليم يكون له حاكم. ومن هنا يبدأ على طول كل واحد عايش في المجتمع يعرف حقوقه وواجباته، حقوقه الحاجات اللي ليه، وواجباته الحاجات اللي عليه واللي لازم يعملها.
واوعى تنسى بالمناسبة ان نهر النيل كان عامل مهم جدا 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 في وحدة المصريين، وكمان تحقيق التكامل والترابط ما بينهم. ما احنا واخدين قبل كده في درس عوامل قيام الحضارات ايه هي القيم اللي احنا اتعلمناها من نهر النيل. يبقى دي يا شباب مقدمة الدرس بتاعتنا. فهمت ان المصريين في العصر الحجري القديم ما كانوش مكونين مجتمع ولا حاجة، لا دول كانوا عايشين فوق الهضاب في مجموعات بشرية صغيرة علشان يصطادوا ويقدروا يواجهوا الأخطار اللي بيمروا بيها. ولكن لما نزلوا بقى على الوادي وعرفوا الزراعة والاستقرار بدأت تظهر الروابط الأسرية، يعني بدأوا يتعاونوا مع بعض. عرفتك ان بعد كده بدأت تظهر القرى وبعد كده المدن والأقاليم، فهنا كل واحد عايش في المجتمع يعرف حقوقه ويعرف واجباته. طب حلوة الدخلة دي، وبعدين بقى هنبدأ نتكلم في ايه عن درسنا؟ اقول لحضرتك ان اول حاجة هنبدأ نتكلم عنها هي الطبقات اللي بيتكون منها المجتمع. مفيش مجتمع يا شباب بيتكون من طبقة واحدة، لا اي مجتمع لازم بيكون فيه طبقات. ده حتى ربنا سبحانه وتعالى قايلها ان هو خلق البشر طبقات. طب مستر هو المجتمع المصري قديما كان بيتكون من كم طبقة؟ اقول لك المجتمع المصري كان بيتكون من 4 طبقات. بيتكون من ايه؟ من 4 طبقات. اول طبقة الفرعون، مش هو لوحده ياض، وأسرته. حد تاني؟ لا هو حلو كده. يبقى أول طبقة الفرعون وأسرته. مستر يعني هنا الفرعون على رأس الهرم الاجتماعي؟ أيوة. وانت كنت قايل لي قبل كده إن هو على رأس الهرم السياسي؟ برافو عليك يا بطل. يعني معنى كده إن قمة الهرم الاجتماعي دي بتمثل إيه؟ أقول لك دي بتمثل قمة السلطة السياسية أو قمة الهرم السياسي. يبقى أول طبقة هي الفرعون وأسرته. لما انزل بقى على الطبقة التانية هيبدأوا يكتروا بقى، فهلاقي عندك وزير اللي احنا عارفين ان المنصب بتاعه ظهر امتى؟ عصر دولة قديمة. ولكن مصر ياض أصبح ليها وزيرين إمتى؟ عصر دولة حديثة، يعني أصبح لمصر رئيسين للإدارة المركزية في عصر دولة حديثة. الله ينور. طب بعد الوزراء عندي مين؟ أقول لك عندك كبار الكهنة. كهنة يعني إيه؟ يعني رجال الدين. إيه ده يا مستر؟ يعني لو قال لي كان رجال الدين في مصر الفرعونية ينتمون إلى الطبقة نقط، ساعتها تقول لي للطبقة الثانية. طب وإيه كمان مع الوزير وكبار الكهنة؟ أقول لك حكام الأقاليم. حكام الأقاليم دول كتير قوي. ما احنا كان عندنا 42 إقليم، وكل إقليم يا شباب كان ليه حاكم. طب انت فاكر لما قلت لك أقدم منصب ظهر في مصر الفرعونية كان إيه؟ افتكر كده. أيوة، منصب حاكم الإقليم. يبقى أقدم منصب ظهر في مصر الفرعونية هو منصب حكام الأقاليم. طب تالت طبقة بقى هنا نبدأ نخش على الطبقة الوسطى والطبقة اللي تحت خالص الدنيا، الناس اللي جايباها بعرق جبينها رجالة. طيب الطبقة الثالثة دي مين؟ أقول لك الموظفين المطحونين والفنانين اللي بيبدأوا يزخرفوا ويرسموا على الحيطان، والحرفيين المهرة الصنايعية الشطار اللي ايديهم تتلف في حرير. أما بقى الطبقة الرابعة فدول عمال الزراعة اللي هم الفلاحين، وما تنساهاش عليها أسئلة دلوقتي هبدأ أديها لك، وكمان الصناع، وكمان الرعاة، وكمان الخدم. يعني معنى كده يا مستر ان اكتر طبقتين كانوا مطحونين وبيشتغلوا في كل حاجة تقريبا، في زراعة وصناعة وتجارة وغيره، هم ابناء الطبقة الثالثة والطبقة الرابعة، يعني الطبقة الوسطى والعامة. اوعى تنسى الحتة دي في غاية الأهمية. يقول لك تمثلت الدعامة الأساسية للنشاط الاقتصادي في مصر الفرعونية في أبناء الطبقة نقط والطبقة نقط، تقول لي على طول الطبقة الوسطى والطبقة العامة.
مستر يعني ايه كلمة دعامة؟ يعني أساس الاقتصاد. يبقى أساس الاقتصاد في مصر الفرعونية كان مكون أو كان قايم على طبقتين، طبقة وسطى اللي هي الطبقة الثالثة معانا هنا، وآخر حاجة طبقة العامة اللي هي الطبقة الرابعة. طيب أدينا كده اتكلمنا عن طبقات المجتمع، تعال نبدأ نتكلم بقى عن تاني حاجة معانا، وهي القوانين والعدالة الاجتماعية في البلاد. ارجع كده معايا يا بطل، ارجع. هو أنا قايل لك إن في عصر عتيق وتقريبا طوال عصر الدولة القديمة كان عندي فكرة اسمها فكرة الايه؟ الملكية المقدسة. فما كانش في حد بيسأل عن حقوقه أو بيسأل يقول هي فين العدالة يا جماعة، لغاية ما يطلع عندك المصريين ويعملوا ثورة اجتماعية في عصر الملك بيبي الثاني. فهنا يبدأ المصريين يجنوا ثمار ثورتهم في عصر الدولة الوسطى. مستر الكلمتين دول تقال، فهمهم لي. اقول لك والله ان المصريين عملوا ثورة في عصر الدولة القديمة، تحديدا عصر الملك بيبي الثاني، تحديدا اكتر عصر الاسرة السادسة. فبدأوا يشوفوا نتائج ثورتهم في بداية عصر الدولة الوسطى. طب مستر هو في بداية عصر الدولة الوسطى ايه اللي حصل؟ اقول لك بدأ الملوك يحاولوا ان هم يرفعوا من قيمة الفرد ويخلوا للإنسان كرامة. طب مستر هو الكلام ده هيتم ازاي؟ هل الملوك هيحطوا قوانين في عصر الدولة الوسطى علشان يحققوا العدالة الاجتماعية؟ اصبر يا متهور اصبر. لا مش هيحطوا قوانين، ده الملوك هيبدأوا يدوا تعليمات للوزراء بتوعهم ويقولوا لهم يا جماعة حققوا العدالة الاجتماعية ما بين أفراد المجتمع، يا جماعة خلوا بالكم من الشعب. يعني معنى كده ان ملوك عصر الدولة الوسطى حاولوا ان هم يحققوا العدالة الاجتماعية عن طريق التعليمات اللي كانوا بيدوها للوزراء. ايوه الله ينور عليك. طب مستر فرعون بيدي تعليمات لوزير، ده طابع ايه؟ ديني، اجتماعي، اقتصادي، سياسي؟ اقف. ايوه سياسي. يعني معنى كده لما يقول لي حرص ملوك الدولة الوسطى على تحقيق العدالة الاجتماعية من خلال التعليمات التي اكتسبت الطابع نقط، برافو، تقول لي الطابع السياسي. واوعى تنسى الحته ديت علشان في غاية الأهمية. طب لو قال لي مثلا العدل أساس الملك، توضح هذه العبارة ايه؟ اقول لك ان العبارة دي بتوضح ان العدالة هي اساس تحقيق الاستقرار السياسي في المجتمع. يعني يا مستر مش فاهم. يعني علشان يكون عندنا حكم تمام ومفيش اي ثورات ومفيش اي اضطرابات او فوضى لازم يكون عندي عدالة في المجتمع. يبقى العدل اساس الملك، توضح هذه المقولة ايه؟ تقول لي على طول ان العدالة تحقق الاستقرار السياسي. يعني انا دلوقتي فهمت يا مستر ان في عصر الدولة الوسطى الملوك بدأوا ان هم يحاولوا يحققوا العدالة الاجتماعية عن طريق التعليمات اللي كانوا بيقولوها للوزراء اللي احنا عرفنا ان هي طابع سياسي. طب وفي عصر الدولة الحديثة ايه اللي حصل؟ اقول لك في عصر الدولة الحديثة يطلع الملوك ويبدأوا يحطوا قوانين. قوانين ليه؟ علشان يحققوا العدالة الاجتماعية. طب ما تديني امثلة يا عم، ما انا قايلها لك قبل كده 100 مرة. قوانين الملك حور محب. حور محب اللي جه بعد إخناتون اللي حاول ان هو يقضي على الفوضى عن طريق السلطة التشريعية. برافو عليك يا بطل. يبقى معنى كده ان في عصر الدولة الحديثة حاول الملوك ان هم يصدروا قوانين او ان هم يحققوا العدالة الاجتماعية عن طريق القوانين. طب مستر هي قوانين حور محب دي كانت بتقول ايه؟ او كانت بتهدف الى تحقيق ايه؟ اقول لك والله قوانين حور محب كانت تهدف الى تحقيق الاستقرار، لا وكمان مواجهة الظلم الذي وقع على الفلاح، قلت لك خلي بالك منها، لا وكمان يبدأوا يواجهوا الفساد اللي انتشر في المجتمع. يبقى معنى كده ان قوانين حور محب كانت بتهدف الى تحقيق استقرار، مواجهة
مواجهة ظلم وقع على الفلاح اللي هو طبقة دنيا، وآخر حاجة مواجهة الفساد الذي انتشر أو تفشى في المجتمع. يعني معنى كده إن أنا عندي ملوك الدولة الحديثة حاولوا يحققوا العدالة الاجتماعية عن طريق استخدام السلطة هيا بطل التشريعية. برافو عليك. طب بص بقى للحاجتين دول واوعى تنساهم. أول حاجة، تحققت العدالة الاجتماعية في عصر الدولة الحديثة عن طريق إيه؟ تقول لي عن طريق السلطة التشريعية. طيب تاني حاجة، لو قال لي تحققت العدالة الاجتماعية في مصر الفرعونية، لا قال لي دولة وسطى ولا قال لي دولة حديثة، ساعتها تكون ايه اجابتي اصلا؟ اقول لك ساعتها تقول لي سياسية وتشريعية. يبقى تحققت العدالة الاجتماعية في مصر الفرعونية باستخدام نقط ونقط، تقول لي على طول باستخدام وسائل سياسية وتشريعية. يبقى احنا دلوقتي اتكلمنا عن عصر الدولة الوسطى وازاي الملوك في العصر ده حاولوا ان هم يحققوا العدالة الاجتماعية. كمان كلمتك عن عصر الدولة الحديثة عن قوانين حور محب، وقلت لك ان هو حاول يحقق العدالة الاجتماعية عن طريق استخدام السلطة التشريعية. ولكن خلي لي بس بالك من الجزئية دي قبل ما ابدا اكمل لك في نواتج التعلم. هنا بيقول لك من قوانين حور محب معاقبة من يظلم الفلاحين. هو الفلاح ده من انهي طبقة؟ من الطبقة الدنيا. يعني معنى كده ان حور محب حاول ان هو يمنع الظلم الواقع على افراد الطبقة الايه؟ الدنيا. اوعى تنسى الحتة دي، وابدأ سجل بعد اذن حضرتك الاستنتاجات دي في ورقة خارجية او في الكتاب الخارجي بتاعك. طب وكمان من قوانين حور محب معاقبة موظفين الضرائب الذين يقومون بالتلاعب. ايه يا مستر الكلام ده؟ اقول لك ان واحد مثلا موظف ضرائب بيروح للفلاح ويقول له انت عليك ضريبة 20 جنيه. الفلاح غلبان ما يعرفش يقرا ولا يكتب، اتفضل ال20 جنيه يا موظف. يروح جاي واخد 15 حاططهم في جيبه ويدي للدولة 5. كده الراجل ده تلاعب بالضرائب. فهنا حور محب يبدأ يحط قوانين علشان يواجه امثال الراجل ده. طب مستر المعلومة دي انا استفيد منها ايه؟ اقول لك تستفيد ان من قوانين حور محب معاقبة موظفو الضرائب ده بتدل على الحفاظ على المال العام. يبقى تخلي بالك منها ان حور محب بيعاقب موظفين الضرائب، ده دليل على ايه؟ تقول لي دليل على الحفاظ على المال العام. يبقى احنا دلوقتي فهمنا ازاي ملوك الدولة الوسطى وملوك الدولة الحديثة حاولوا ان هم يحققوا العدالة الاجتماعية في البلاد. ولكن يا شباب المجتمع المصري زيه زي اي مجتمع، فيه القوانين ولكن في اللي هيمشي على القوانين دي وفي اللي هيخالفها ومش هيشوفها اصلا. لذلك انت عندك تطبيق العدالة الاجتماعية في مصر الفرعونية لم يكن مقتصرا على السلطة الحاكمة. يعني ايه؟ يعني تحقيق العدالة الاجتماعية في مصر الفرعونية ما كانش بس هيكون مقتصر على القوانين والسلطة بتاعت الدولة، لا ده هيبدأ المجتمع يشارك في تحقيق العدالة الاجتماعية ومنع الرشوة والمحسوبية والفساد اللي انتشروا في الدولة. مستر المجتمع هيبدأ يشارك في ان هو ينهي الفساد والرشوة والمحسوبية؟ طب ازاي؟ اقول لك عن طريق الحكماء اللي هيكونوا موجودين في المجتمع. حكماء يعني ايه حكماء اصلا؟ حكماء دي يعني ناس عندها عقل، ناس عندها فهم، شايفه ان الفساد والرشوه وغيره بتواجه او بتشكل مشكله كبيره للمجتمع. فهيطلع عندك الحكماء في المجتمع يا شباب ويبداوا انهم يواجهوا الفساد ويواجهوا الرشوه ويواجهوا المحسوبيه كمان اللي كانت منتشره في الوقت ده بشكل كبير. لا هيطلع عندك شباب من المجتمع كمان يحسوا بالمسؤوليه اتجاه مجتمعهم ويبدأوا ان هم يحاولوا يساعدوا الغير القادرين في المجتمع. وخلي بالك النهاردة بنسمي الناس اللي بتتطوع علشان تساعد غيرها وعلشان تقضي على اي مشكلة في المجتمع بنسميهم بمنظمات المجتمع المدني. منظمات المجتمع الايه؟ المدني. يبقى لما تشوف اي سؤال عن واحد بيساعد حد اعرف على طول ان ده دور المجتمع المدني في مواجهة المشكلة. يبقى تاني كده بسرعة راجع معايا: العدالة الاجتماعية
بدأ تحقيقها في عصر دولة وسطى عن طريق ايه؟ تعليمات الفرعون بيقولها للوزير. دي خدت طابع ايه؟ طابع سياسي. انما في عصر الدولة الحديثة تحقيق العدالة الاجتماعية كان قائم على القوانين اللي الملوك بيحطوها، يعني سلطة تشريعية اديتك نواتج التعلم بتاعتها واوعى بعد اذن حضرتك تنساها. عرفتك ان بالرغم من كل القوانين دي الا ان في ناس بتمشي على القوانين وناس تانية لا. فهنا تطبيق العدالة الاجتماعية وتحقيقها لم يكن مقتصر على السلطة الحاكمة. فهنا يبدأ يظهر عندك دور لمين؟ للحكماء علشان يواجهوا ايه؟ فساد ورشوة ومحسوبية. يبدأ يظهر عندك دور بعض الافراد اللي هيتطوعوا علشان يحلوا مشكلات المجتمع، ودي احنا بنقول عليها ايه النهارده؟ دور المجتمع المدني في مواجهة المشكلات. وخلي بالكم يا شباب ان المصريين زمان كانوا بيحبوا العدل جدا، لذلك سموا إله عندهم باسم الإله ماعت. باسم ايه؟ الإله ماعت. مين الإله ماعت دي؟ اقول لك دي إلهة الحق والصدق عند المصريين. المصريين كانوا شايفين ان العدل ده حاجة مهمة جدا في الدولة، فعلشان كده بدأوا يعبدوا إلهة اسمها الإله ماعت، ودي معناها ايه؟ إلهة الحق والصدق. وخلي بالك بدأ المصري القديم يرسم الشعار بتاعها على المحاكم المصرية. طب هنا نستنتج ايه؟ بص كده، بقول لك إلهة وعدل، يعني معنى كده ان احنا عندنا المصري القديم ربط العدالة بالدين، اوعى تنساها. ربط المصري القديم العدالة بايه؟ تقول لي على طول بالدين. طب دليلك على كده ايه؟ اقول لك شعار المحاكم اللي هو الاله ايه؟ ماعت. الله ينور عليك. صعب لغايه هنا يا شباب؟ يبقى احنا دلوقتي اتكلمنا عن تاني حاجة معانا وهي العدالة الاجتماعية. طب تالت حاجة بقى هنبدأ نتكلم عليها هي ايه؟ اقول لك مظاهر الحياة الاجتماعية. ابدأ بقى اتكلم عن الاسرة، وابدأ اتكلم عن المرأة في مصر الفرعونية، وابدأ اعرف ايه هي ادوارها واحدة واحدة بس كده. اول حاجة هنبدأ نتكلم عنها هي الاسرة يا شباب. اسرة يعني ايه؟ زوج، زوجة، ابناء. انت عندك المصري القديم كان شايف ان الزواج ده هو رباط مقدس. الانسان في الزواج بيبدأ يحس بالراحة وبالاستقرار وبالهدوء. والله دي كانت نظرتهم، هم الناس كانوا شايفين كده. يبقى انت عندك المصري القديم كان شايف ان الزواج ده هو سر السعادة في الحياة. وخلي بالك المصري القديم كان عنده كده شوية تقاليد للزواج بيمشي عليها، تقاليد منتشرة في المجتمع والكل عارفها. زي احنا مثلا النهاردة عندنا تقاليد في الزواج برضو المجتمع كله ماشي عليها. من التقاليد عندهم في الزواج يا شباب ان اهل العروسين بيبدأوا يقسموا على نفسهم تكاليف الزواج. انت عليك الستاير والنجف، واحنا مثلا علينا السجاد والمطبخ، وهكذا. هي دي الحاجات اللي هم بيبدأوا يقسموها مع بعض. كمان ان الاقارب والاصدقاء يا شباب كانوا بيقدموا الهدايا للعروسين، وبتبدأ بقى تحصل احتفالات وولائم. يلا يا رجاله عندنا فرح، فكله تلاقيه صايم قبلها ب3-4 ايام علشان يروح ياكل. هو دي اصلا اول حاجه بنفكر فيها. في فرح يبقى خلاص في اكل، احنا دي حاجه عارفينها. يبقى كان عندنا برضو زمان يا شباب من العادات بتاعه الزواج ايه؟ الاحتفالات والولائم. وغير ده كله كان عندك بعد الزواج بيبدأ يتقاسم الاب والام، بيبدأوا يتقاسموا المسؤوليات والمهام بتاعه الزواج علشان تمشي الحياة الزوجية في كل سهولة وفي كل يسر. يبقى كده احنا اتكلمنا عن اول حاجة عندنا في مظاهر الحياة الاجتماعية وهي الأسرة. طيب تعال نبدأ نتكلم بقى عن الأبناء. خلاص الفرح خلص والزوج والزوجة اللهم لك الحمد ربنا رزقهم بعيلين ولا حاجة. تعال نبدأ نتكلم عن تربيتهم هتكون عاملة ازاي. بص يا شباب، انت عندك المصريين زمان قبل ما نتكلم عن تربية أبنائهم لازم
تعرف ان هم كانوا بيعتزوا جدا جدا بابنائهم. تلاقي الاب ولا حاجه واخد ابنه في ايده، ابني ده، ابني الطويل الشحط ده ابني. كانوا بيعتزوا بيهم يا شباب. وكمان كان الاب بياخد الابن ويخليه يساعده في اي نشاط اقتصادي الاب شغال فيه. الاب شغال في الزراعه، يلا يا ده عايزين نزرع النهارده. الاب شغال مثلا في التجاره، يلا تعالى انزل معايا المحل. الاب شغال في اي حاجه تبع الاخشاب، نجاره او غيره، يلا معايا على الورشه، وهكذا. يبقى زمان كان المصريين بيعتزوا بابنائهم، وكانت الابناء بتشارك الاباء في كل الانشطه المختلفه. زي ايه؟ اقول لحضرتك زي الزراعه. ولكن تخلي بالك، اختلفت عندك طريقه التربيه يا شباب من طبقه للتانيه. يعني ايه يا مستر؟ يعني مثلا الطبقة الفقيرة هيكون تربيتها لأبنائها غير تربية الطبقة الغنية أو حتى الطبقة العليا في المجتمع. طب تعالى كده نبدأ نفهم. أول حاجة تعرفها إن اختلفت تربية الأبناء باختلاف طبقات المجتمع. لما أجي أبص على الأسرة الفقيرة يا شباب هلاقي إن التربية الأولى كانت عن طريق الأم. تربية أولى يعني إيه؟ يعني الولد أو البنت يتولدوا، اتفضلي يا حاجة ربي عيالك. فهنا تاخدهم وتبدأ هي ترضعهم وتبدأ تهتم بيهم. يعني ما كانوش بيجيبوا مرضعة للأطفال دي. يبقى هنا التربية الأولى على طول تعرف إن هي كانت عن طريق الأم. وهنا يا شباب بيبدأ الصبية الصغيرين، العيال الصغيرين يتعلموا حرفة سواء عن طريق آبائهم أو على يد حرفي خبير. مستر، هو توريث الصنعة من الرجل إلى الابن أو من جيل إلى جيل ده كان بيساعد على إيه؟ افتكر كده، بيساعد عندي على الإتقان. اوعى تنساها، واخدينها في درس الحياة الاقتصادية. كمان يا شباب كانت الفتيات بيشتغلوا في البيت والأم هي اللي بتعلمهم بقى الطبخ والكنس وغيره وغيره وغيره. يعني ما كانوش بيتعلموا تعليم ثقافي، قراءة وكتابة وغيره، لا. يبقى هنا الأسرة الفقيرة كانت التربية الأولى عن طريق الأم. عرفتك إن أنت عندك الابن كان بيتعلم صنعة يا إما من أبوه يا إما من حرفي خبير. قلت لك إن الفتيات كانوا بيتعلموا في البيت برضو من أمهم شؤون المنزل وغيره. أما بقى يا شباب لما نيجي نبص على الأسر الغنية، فلوسنا هي اللي بتتكلم يا بيه. أم مين اللي تقعد علشان ترضع الواد وتخلي بالها منه؟ مفيش الكلام ده. احنا نستأجر مرضعة. يبقى الأسرة الغنية كانت بتستأجر مرضعات لأطفالهم، وكانوا بيبعتوا أبنائهم علشان يتعلموا في المدارس التابعة للدولة. يعني زمان كان في مدارس الناس الأغنياء بيبعتوا أبنائهم علشان يتعلموا فيها. وهنعرف الكلام ده إن شاء الله في آخر درس، ما تقلقش. أما بقى الطبقة العليا، الناس اللي فوق، كانوا بيبعتوا برضو أبنائهم للمدارس التابعة للدولة. ولكن لو مثلا واحد من الطبقة العليا عنده ابن قريب في السن من ابن الفرعون، يقول له روح ياض على قصر الفرعون، مش عايز اشوفك قدامي. يعني كانوا بيبعتوا ابنائهم احيانا للقصر الملكي علشان يتربوا مع ابناء الفرعون. طب مستر، البنات برضو هنا كانوا بيتعلموا عن طريق الام كنس وطبخ وشؤون البيت وغيره؟ لا، ده البنات هنا يا شباب كانوا بيتعلموا تعليم ثقافي. يعني يا مستر تعليم ثقافي؟ يعني كانوا بيتعلموا القراءة، كانوا بيتعلموا الكتابة وغيره، زي ما هنعرف كمان شوية. يبقى هنا يا شباب اختلفت عندك طريقة تربية الأبناء بسبب إيه؟ تقول لي بسبب اختلاف طبقات المجتمع. طب مستر، هو لو جاب لي سؤال مقالي زي ده وقال لي دلل أو وضح أثر التقسيم الطبقي في مصر الفرعونية في طريقة تعليم النشء دول يا شباب اللي هم الأبناء. لو جالي السؤال بالصيغة دي، كل اللي أنا هعمله هكتب الثلاث حاجات دول. أسرة فقيرة كانت التربية الأولى عن طريق الأم، يتعلم الصبية الصغار الحرفة من آبائهم أو من حرف خبير، وهكذا في الثلاث أسر يا شباب، فقيرة وغنية وكمان طبقة عليا. طيب أدينا دلوقتي اتكلمنا عن الأسرة. تعال بقى كلمني عن دور الست هانم في المجتمع، كلمني عن دور المرأة زمان. أقول لك خلي بالك،
حاجة تفتكرها من هنا لطول حياتك، وهو إن أي مجتمع بيتحدد مدى رقيه في مدى معاملته وطريقة معاملته للمرأة. يعني ايه الكلام ده؟ يعني لما تلاقي مجتمع بيهتم بالمرأة، ما بيهمشهاش وبيديها كل حقوقها، اعرف ان المجتمع ده مجتمع راقي. يعني معنى كده ان الاهتمام بالمرأة دليل على رقي المجتمع. طب مستر، هو زمان كانت المرأة في مصر الفرعونية ليها دور؟ أقول لك كان ليها أدوار كتير، تعددت أدوارها يا شباب، وكان ليها حقوق كتير، ومارست مهن مختلفة، يعني اشتغلت تقريبا في كل حاجة. طب تعالى كده واحدة واحدة نبدأ نتكلم عن دور المرأة زمان. أول حاجة دورها كأم، أعظم إنجاز، أعظم حاجة في تاريخ أي امرأة هو دورها كأم. المرأة زمان يا شباب في الدور ده كانت بتتولى مسؤولية كل حاجة خاصة بالبيت، وكمان شؤون وتربية أبنائها الصغار. يبقى أول دور في حياة أي امرأة هو دورها كأم. الأم كانت بتتولى إيه؟ على طول تربية الأبناء والاهتمام بشؤون المنزل. طب مستر، هو المرأة كان لها أي دور تاني غير الدور الاجتماعي اللي هو دورها كأم؟ أقول لك كان لها دور سياسي وكان لها دور عسكري كمان. طب واحدة واحدة، سياسي وعسكري ازاي يعني؟ فهمها لي. اقول لك سهلة. فاكر عصر الانتقال الثاني؟ ايوه بتاع الهكسوس لما دخلوا على مصر، قلت لك ساعتها بسبب الصراعات السياسية وقعدنا نتكلم عنها شوية. اهو في عصر الانتقال الثاني هيطلع عندك ملك اسمه الملك أحمس. الراجل ده أمه تبدأ تشجعه وتقول له لو ما تردش الهكسوس والله ما تبقى ابني ولا خلفتك ولا شفتك. يعني معنى كده ان أمه كان لها دور عسكري علشان كانت بتشجعه على طرد الهكسوس. وأمه دي بالمناسبة اسمها إياح حتب. اسمها ايه؟ إياح حتب. لا وكمان جدة الملك أحمس، والله قلبي يفضل غضبان عليك طول عمري لو ما تردش الهكسوس من مصر يا أحمس. فهنا كمان جدة أحمس كان لها دور عسكري، وهو ان هي بتشجعه على طرد الهكسوس. ودي بالمناسبة اسمها تيتي شيري. اسمها تيتي شيري. يبقى الدور العسكري للمرأة المصرية ظهر امتى؟ تقول لي في عصر الانتقال الثاني. ايه دليلك؟ اقول لك والله ام الملك أحمس وكمان جدة الملك أحمس اللي كانوا بيشجعوه على طرد الهكسوس. طب ده الدور العسكري. الدور السياسي بقى ايه؟ اقول لك والله ان المرأة في مصر الفرعونية وصلت لقمة الهرم السياسي. قمة هرم سياسي يعني كانت ملكة زي مين؟ اقول لك زي الملكة حتشبسوت. ودي يا شباب عصر دولة حديثة. يبقى أنا دلوقتي فهمت إن المرأة زمان كان لها دور سياسي وعسكري. الدور العسكري هنا في عصر انتقال ثاني، أما الدور السياسي هنا في عصر دولة حديثة. طيب إيه كمان؟ أقول لك والله المرأة المصرية زمان كان لها دور ديني. دور ديني ازاي يعني؟ اقول لك بعض الآلهة اللي كان المصريين بيعبدوهم كانوا عبارة عن أنثى، امرأة يعني معنى كده ان ظهرت عندك المرأة في المعبودات المصرية. ايوه، ما انا لسه واخد من شوية إلهة اسمها الإلهة ماعت. لا وكمان عندنا إلهة اسمها الإلهة إيزيس اللي أصبحت إلهة عالمية، يعني انتقلت عندك لحضارات كتير، وهنعرف الكلام ده ان شاء الله في درس الحياة الدينية اللي بعده. وايه كمان في ادوار المرأة في مصر الفرعونية؟ اقول لك عندك ده وهو الدور الاقتصادي. دور اقتصادي يعني ايه؟ يعني المرأة المصرية كان لها الحق انها تبيع وانها كمان تشتري. كمان المرأة المصرية بدأت تشتغل في بعض الصناعات. زي ايه يعني؟ اقول لك زي صناعة الأغذية وصناعة المنسوجات.
يعني معنى كده ان المرأة المصرية كان لها ادوار في بعض الصناعات زي صناعة الاغذية والمنسوجات. ايوه، يعني معنى كده لو قال لي ظهر الدور النسائي في صناعة ايه، تقول لي يا اما اغذية يا اما كمان منسوجات. وغير ده كله ان المرأة المصرية زمان يا شباب كان لها الحق انها تمتلك سواء بقى ارض او بيت او غيره، والحاجة اللي بتمتلكها دي تقدر تبيعها او حتى تقدر تمنحها كهدية او غيره لاي حد هي عايزاه. يبقى ده الدور الاقتصادي. خرجت للاسواق، بدأت تبيع وتشتري، بدأت تشتغل في اكتر من صناعة زي اغذية ومنسوجات، كمان كان لها حق التملك، قدرت ان هي تمنح الحاجة اللي هي عايزاها لاي شخص او حتى تبيعها. وغير ده كله ان المرأة المصرية كمان كان لها دور ثقافي. دور ثقافي يعني ايه؟ يعني قراءة وكتابة. ايه قراءة وكتابة؟ انا عارف ان القراءة والكتابة للبنت كانت في الطبقة العليا، فاكر؟ اقول لك ما هنا الدور الثقافي انا هتكلم فيه عن بنت ملك. بنت ملك مين دي؟ اقول لك دي واحدة اسمها ميريت آتون. اسمها ايه؟ ميريت آتون. دي بنت اخناتون. دي كانت بتعرف تقرأ وتكتب يا شباب، واشتغلت عندك كاتبة. تخيل يكون ابويا ملك واشتغل كاتب. ايه؟ ثواني، الكاتب ده ايه؟ ده احسن وسيلة يضمن بها المصري القديم او الشاب في مصر القديم مستقبله. ما تنساش، واخدينها في درس الحياة السياسية لما جينا نتكلم عن دواوين الحكومة. يبقى تخلي بالك، دور ثقافي ان انت بعض النساء في مصر الفرعونية كانت عارفة القراءة والكتابة وبدأوا يشتغلوا ككاتبة. مثل مين؟ مثل ميريت آتون. وكمان المرأة المصرية اتعلمت الطب، يعني كان لها دور طبي كمان، وأصبح بعض السيدات في مصر الفرعونية طبيبات يا شباب. وغير ده كله إن المرأة في مصر الفرعونية كانت بتعرف تنشد، يعني بتعرف تغني، وكمان اتعلمت عندك على الموسيقى، يعني كانت كمان موجودة في الحياة الفنية. يعني معنى كده إن المرأة في مصر الفرعونية كان لها أدوار متعددة. أعظم دور وهو دورها كأم، دور اجتماعي. بعد كده خدت دور عسكري ودور سياسي. العسكري ظهر إمتى؟ عصر انتقال ثاني، اوعى تنساها بعد إذنك. طب المرأة المصرية ظهرت في الحياة الدينية، ادتني عليها كم مثال؟ 2. إله اسمها إله ماعت، وكمان إله اسمها الإله إيزيس. وغير ده كله بالمناسبة إن المرأة زمان يا شباب اشتغلت كاهنة في المعابد، يعني كانت بتقدم القرابين للآلهة وغيره. عرفتك ان المرأة كمان كان لها دور اقتصادي. واوعى تنسى حتة الدور النسائي دي، كانت صناعة نقط يظهر فيها الدور النسائي، تقول لي على طول يا اما اغذية يا اما منسوجات. عرفتك الدور الثقافي، ميريت آتون اللي اشتغلت عندك كاتبة، كمان الطب والفنون. طيب تعال نبدأ نحل مع بعض الأول يا شباب سؤالين كده قبل ما نبدأ ندخل في المسكن والأساس. أول سؤال معايا يا شباب بيقول إيه؟ أمامك شكل الهرم الطبقي في مصر الفرعونية. نستنتج منه أن قمة هذا الهرم كانت مركز نقط، سلطة اقتصادية سلطة سياسية، ولا سيطرة اقتصادية، ولا سلطة قضائية، ولا سلطة الشعب؟ مش محتاجة كلام، قمة الهرم الاجتماعي هو قمة الهرم السياسي، يبقى على طول السلطة السياسية. طب توضح الصورة المقابلة، أحد الآلهة عند المصريين القدماء، ويرجع السبب الرئيسي في اتخاذها كمعبود إلى نقط، دي الإلهة ماعت. احنا خدنا الإلهة ماعت كإلهة للعدل والصدق. ليه؟ هل يا ترى علشان تفشي ظلم أصحاب النفوذ؟ والله ما أنا مكمل، هي دي. يبقى أنا دلوقتي عرفت إن أصحاب النفوذ والسلطة كانوا بيظلموا، فعلشان كده اتخذ المصريين الإلهة ماعت كرمز للعدل والحق والصدق يا شباب. طب رقم 3، الصورة التي أمامك لسيدة مصرية قديمة، من المتوقع أن تنتمي هذه السيدة إلى الطبقة نقط. واحدة اهي بتحصد يا شباب المحصول بتاعها، القمح مثلا. طب واحدة شغالة بتحصد القمح مع جوزها، يبقى على طول تنتمي للطبقة ايه؟ مش محتاجة كلام، الطبقة الرابعة، لأن هنا عمال الزراعة.
كمان يا شباب سؤالين اهم من دراستك للشكل المقابل. ارتبط الاقتصاد المصري في مصر الفرعونية بشكل مباشر بالطبقة الاجتماعية نقط ونقط. انا قلت لك واحنا بنشرح الطبقات ان احنا عندنا الطبقة الثالثة والطبقة الرابعة، دول كانوا اساس النشاط الاقتصادي، يبقى على طول مش محتاجة كلام الثالثة والرابعة. طب خد كمان اخر سؤالين. اتخاذ الالهة ماعت رمز الريشة شعارا للمحاكم المصرية يدل على حرص المصريين على نقط. المصريين خدوا من الإلهة ماعت رمز ليهم، فده دليل على ان المصريين عايزين يحققوا ايه؟ هل يحققوا وحدة سياسية ولا قانون ولا التمسك بالتعاليم الدينية في حياتهم ولا تحقيق العدالة؟ لا، على طول تحقيق العدالة. طب مستر ما اخترتش ليه تطبيق القانون؟ اقول لك لان احنا اصلا واخدين الالهة ماعت رمز للعدالة. طيب كان للمرأة في مصر الفرعونية دور اقتصادي اتضح في ايه؟ المرأة بالتاجر، يبقى على طول ده دور اقتصادي، يبقى مش محتاجة كلام ممارستها للتجارة. طيب تعال نبدأ نكمل مع بعض يا شباب درسنا وناخد رابع حاجة معانا وهي المسكن والأساس. بصوا يا شباب، خلي بالك ان كل المصريين زمان كانوا بيبنوا البيوت بتاعتهم بعيدا عن مناطق الفيضان، بيبدأوا يبنوا البيوت بتاعتهم على أراضي مرتفعة. ليه؟ علشان يتجنبوا الأخطار الطبيعية اللي هي ايه يا شباب؟ اللي هي الفيضان. برافو عليك. خلي بال حضراتكم بقى ان انت عندك المصري القديم استخدم في بناء البيوت بتاعته مادة مهمة جدا وهي مادة طمي النيل. طمي النيل اللي هو الغرين اللي انا واخده قبل كده بدرس الحياة الاقتصادية. ايوه، كان بيجيب طمي النيل ده يا شباب ويبدأ يحط عليه قش او رماد ويبدأ يكبسهم كده على بعض في قالب مستطيلي كده او مربع ويسيبهم في الشمس لغاية ما ينشفوا. اهو الطين ده لما يتحط عليه القش او الرماد ويبدأ يتسف في الشمس لغاية ما ينشف يتحول عندك لطوب، هو الطوب اللبن. كلمة طوب اللبن دي معناها الطوب الطري، مش لبن، لا لبن. يبقى انا دلوقتي فهمت ان المصري القديم استخدم في بناء المساكن بتاعته طوب بنقول عليه الطوب اللبن. الطوب ده مصنوع من ايه؟ على طول مش محتاجة كلام، من مادة الغرين او من طمي نهر النيل. لا، وكمان بدأ المصري القديم يجيب الاحجار ويبدأ برضو يستخدمها في البناء. طب هيعمل ايه بالاحجار؟ هيبدأ يبني العواميد اللي شايلة البيت بتاعه، كمان هيبدأ يعمل منها الابواب وهيبدأ يفرش الارض بتاعته بالحجارة. هيجيب مثلا الحجر ويبدأ يقطعه لحاجات صغيرة كده زي السيراميك او البلاط النهاردة ويبدأ يحطه في الارض ويفرش الارضية بتاعت البيت بتاعه. يبقى احنا دلوقتي فهمنا ان المصري القديم استخدم طوب لبن واستخدم احجار في بناء المساكن. بدأ يبني المساكن في مناطق مرتفعة عليه علشان يتجنب الأخطار الطبيعية وهي الفيضان. طب مستر هو يا ترى بقى كل البيوت كانت زي بعضها؟ اقول لك ازاي يا عم، ازاي؟ البيوت بدأت تختلف هي كمان باختلاف طبقات المجتمع. ما هو الفرعون مش هيقعد في بيت زي اللي انا وانت قاعدين فيه يعني، بالتأكيد لا، شغل دماغك. يبقى معنى كده ان احنا عندنا المساكن اختلفت بسبب اختلاف طبقات المجتمع. طب مستر هو المساكن زمان كانت عاملة ازاي؟ تعالى، اول حاجة هبدأ اتكلم عنها مساكن العامة، الناس البسطاء. المساكن دي كانت عبارة عن طابق واحد يعني دور واحد وحجرة واحدة بتتصل بفناء. يعني ايه فناء؟ يعني حوش واسع كده يا شباب. الحوش ده بتلاقي مثلا السيدة مثلا اهي قاعدة بتغسل فيه، الراجل قاعد شغال، لو عندك غسيل ولا حاجة بتبدأ تنشره هنا وهكذا. يبقى مساكن العامة اتميزت بالبساطة، اتكونت من طابق واحد وكمان حجرة متصلة بفناء، والأساس بتاعها كان على قده، أساس بسيط. شكرا، ادي مساكن العامة.
ولكن لما اجي ابص على مساكن الطبقة الوسطى هلاقيها يعني احسن حالا شوية من مساكن العامة، وكمان كانت بتتكون احيانا من طابقين، يعني دورين فوق بعض، يبقى طابقين هوب على طول طبقة وسطى. الله ينور. اما بقى لما اجي ابص على مساكن الاغنياء، اوعى يابا الفلوس هي اللي بتتكلم. لما اجي ابص على مساكن الاغنياء هلاقي فيها عديد من الحجرات، اوض كتير ما شاء الله. لا وكمان هتلاقي فيها صالة واسعة علشان نبدأ نستقبل الضيوف، وغير ده كله فيها مخازن للغلال. فاكر الصوامع اللي احنا خدناها في درس الحياة الاقتصادية؟ اهو بقى انت عندك الناس الاغنياء عندهم مخازن في بيوتهم بيخزنوا فيها الغلة بتاعتهم، يبقى مخازن للغلال. فيها كمان اسطبلات للحيوانات، يا دلعك فيلا النهارده. وغير ده كله في حديقة موجودة حوالين الفيلا دي او حوالين البيت ده بتزرع فيه الاشجار. اما بقى لما اجي ابص على قصر الفرعون، اوعى يا معلم، قبها، فخامه، اتساع، حاجات كده ايه وهم. يبقى قصر الفرعون تميز عندي بالقبها وبالفخامه وبالاتساع، تميز كمان بالزخرفه اللي موجوده على الجدران والنقوش الجميله. وغير ده كله قصر فرعون يا عم هتكون الاساس او هيكون الاساس بتاعه ايه؟ اساس فخم، وهيكون عندي مقاعد كتير متعددة الاشكال، وحتى كمان وسائد كده عشان وانت قاعد تريح كده. يبقى انت عندك دلوقتي فهمت ان انت مساكن الاغنياء ومساكن العامة والطبقة الوسطى وقصر الفرعون وغيره دي كلها مساكن اختلفت بسبب اختلاف طبقات المجتمع. طب تعالى هنا عشان عايزك في حتة مهمة. ايه هي يا مستر؟ يا ترى في حاجة مشتركة ما بين مساكن الأغنياء وما بين مساكن العامة؟ مشتركة ما بين مساكن العامة اللي هي كانت يدوب حجرة وطابق، وما بين مساكن الأغنياء؟ أقول لك المشترك اللي ما بينهم هو يا شباب الاعتماد على الرواسب الطينية. يعني ايه؟ يعني الاعتماد على الطوب اللبن. الرواسب الطينية دي اللي بيجيبها نهر النيل، وبتبدأ نشوفها عندك كطمي، يعني بناخد الطمي ده نحط عليه القش الرماد نكبس نعمل طوب لبن. يبقى معنى كده ان تشابهت مساكن العامة مع مساكن الأغنياء في الاعتماد على ايه؟ على الرواسب الطينية او البيئة الفيضية. وبكده نكون خلصنا كمان المساكن. بتتظبط بقى في ايه؟ طيب تعال نبدأ نخش بعد كده يا شباب بقى على ايه؟ على الملابس وأدوات الزينة. اللبس اللي كان المصريين زمان بيلبسوه وأدوات الزينة اللي كانوا بيتزينوا بيها. أنا لما أجي أبص على ملابس المصريين يا شباب هلاقيها ملابس تميزت بالبساطة. بالبساطة والله ناس كانوا بسطاء جدا في لبسهم. يعني الراجل ولا حاجة كان يدوب لابس بس حتة جيبة كده وماشي بيها في الشارع، هو ده لبس يا معالي الباشا. يبقى انت عندك زمان الملابس عند المصريين كانت بتتميز بالبساطة، ولكن انت عندك الملابس زي تربية الابناء زي المساكن زي كل حاجة بتختلف بسبب اختلاف طبقات المجتمع. ما انت مش هتجيب واحد شغال مثلا فلاح ولا حتة صنايعي على قده وتشوف اللبس بتاعه وتقارنه بلبس الفرعون، لا. يعني معنى كده ان احنا عندنا كل طبقة زمان كان لها لبسها. لما اجي ابص على الطبقة الشعبية، الشعب يا باشا عامة الناس اللي انا وانت منهم، لما نيجي نبص على اللبس بتاعهم نلاقيهم بيلبسوا كتان خشن، كتان ياكل في جتتهم، تلاقيهم ماشيين عمالين يتهرشوا. ليه؟ كتان خشن، بياخد وقت على ما الكتان ده ينعم بقى وتبدأ خلاص الهدوم اللي انت لابسها تتظبط عليك، دي بتاخد وقت. يبقى المصريين زمان الطبقة الشعبية كانت ملابسهم بتصنع من الكتان الخشن، وكانوا بيحاولوا يقلدوا في التصميم بتاع اللبس بتاعهم الطبقة دي، طبقة الأغنياء والملوك. إيه ده يا مستر؟ هو الملوك والأغنياء كان لبسهم مكون من إيه؟ القماشة كانت عبارة عن إيه؟ أقول
اقول لك المصريين زمان اللي هم الملوك والاغنياء كانت ملابسهم بتصنع من الكتان الرقيق الناعم او من الحرير المستورد منين؟ من فينيقيا. مستر هو انا استوردت كام حاجه كده من فينيقيا؟ 2. استوردت ايه وايه؟ خشب ارز، ودي كده عندك ملابس. يعني معنى كده ان انا عندي الملابس دي دخل في صناعتها مواد خام محليه اللي هي الكتان، ومواد خام مستورده اللي هي الايه؟ الحرير. يبقى اوعى تنساها علشان دي مهمه جدا، وورايا بسرعه واكتب. يبقى اعتمدت ملابس الملوك والاغنياء على مواد خام مستورده ومحليه، ما تنساهاش. خلي بالك انا ممكن هنا اديك سؤال الخبطك فيه. يعني مثلا يقول لك ايه؟ اي من الصناعات الاتيه اعتمدت على مواد خام مستورده من الخارج؟ واقول لك صناعات فخاريه ولا زجاجيه ولا حجريه ولا صناعه ملابس؟ هنا على طول تقول لي صناعه ملابس، اوعى تنساها. على فكره انا فاكر ان اديت السؤال ده في فيديو بتاع الحياه الاقتصاديه، انا فاكر ان اديت السؤال ده. يبقى تخلي بالكم يا شباب ان انت عندك الملوك والاغنياء الملابس بتاعتهم صنعت من الكتان الرقيق الناعم وكمان من الحرير المستورد من فينيقيا. كانت الملابس بتاعتهم يا بيه تطرز بالذهب، ومش كده وبس، بالفضة، وكمان مش كده وبس، والاحجار الكريمه كمان. يبقى تخلي بالك ان ظهر عندك اختلاف في الملابس بسبب اختلاف طبقات المجتمع. ولكن لو قلت لك ايه التشابه ما بين الملابس بتاعت الطبقات الشعبيه وما بين الملابس بتاعت الملوك والاغنياء، تقول لي ايه؟ اقول لك شكل التصميم يا بيه. شكل التصميم ازاي؟ مش انا لسه هنا قايل لك ان الناس اللي كانوا من عامة الشعب كانوا بيحاولوا يقلدوا اللبس بتاع الملوك والاغنياء؟ اهو معنى كده ان الطبقات الشعبية تشابهت مع الملوك والاغنياء في شكل التصميم. طيب شكرا كده معانا الملابس. تعال بقى دلوقتي نبدأ ندخل على ادوات الزينة. لما اجي ابص على الزينه يا شباب هلاقي ان المصريين القدماء اعتنوا باجسامهم، واعتنوا كمان بنظافه ملابسهم، ناس نظيفه كده. يبقى المصريين زمان كانوا نضاف سواء في لبسهم او حتى في اجسادهم. كمان الرجال والنساء زمان يا شباب كانوا بيتزينوا بلبس الخواتم او العقود او حتى الاساور. والمراه المصريه يا شباب زمان بدات تعتني بمظهرها وكمان بجمالها. تعال بقى نبدأ نتكلم عن الألعاب والاحتفالات في مصر الفرعونية. ألعاب، أنا مستر فاكر إن المصريين زمان كانوا يصحوا من النوم يفضلوا شغالين لغاية ما الدنيا تضلم ويروحوا. أقول لك يا عم ما فيش الكلام ده. المصريين زمان كانوا بيوازنوا ما بين الشغل اللي بجد وما بين اللعب. يعني كانت عندهم سنس كده زي ما احنا بنقول عليه، لا انا افضل العب على طول فضيع ولا انا افضل شغال على طول فتعقد. يعني معنى كده ان المصريين زمان عرفوا يوازنوا ما بين العمل الجاد وما بين اللهو، وبدأوا يتمتعوا تقريبا بكل حاجة في حياتهم. يبقى تمتعوا بمباهج الحياة دون إسراف يا وحش. يعني ما اقولكش خد لك بريك 5 دقايق تقعد لي 4 ساعات مش عارف بتعمل ايه وتيجي تتابع، ده اسمه إسراف. يبقى تخلي بالك ان المصريين عرفوا الايه؟ التوازن ما بين اللعب وما بين الشغل اللي بجد. خلي بالك من الجزئية دي علشان مهمة. من حكم المصريين القدماء إن من يعمل بالنهار كله لا ينعم بلحظة ممتعة، كذلك الذي يقضي يومه كله في اللهو واللعب فإنه لا يجد قوت يومه. يعني مش هيلاقي ياكل. العبارة دي تدل على ايه؟ اقول لك تدل على التوازن. توازن ما بين ايه؟ اقول لك التوازن ما بين اللعب وما بين العمل. يبقى تدل هذه العبارة على ايه يا شباب؟ تقول لي على التوازن. طيب تعال نبدأ نتكلم كده عن بعض الرياضات اللي المصريين زمان عرفوها وكانوا بيرفهوا عن نفسهم وبيلعبوها. اول حاجة عندي يا شباب هبدأ اتكلم عنها هي رياضة الصيد. خلي بالك ان زمان المصريين القدماء سواء كانوا فقراء
او اغنياء كانوا بيخرجوا للصيد. يعني لما اجي ابص على الناس الفقيره مثلا او الطبقه المتوسطه، هلاقي ان الراجل كان ياخد معاه اسرته ومعاه الادوات بتاعته على كتفه، يلا يا شباب رايحين النهارده يصطاد. ده طبعا بعد زن 4 سنين من الام وابن الابناء، يلا عايزين نخرج يلا عايزين نخرج، ما خرجناش. الراجل ياخدهم وياخد ادواته ويطلع علشان يصطاد، يخلص الصيد ويروح جايب وهو راجع جايب معاه زهرة لوتس. زهرة ايه؟ لوتس. ليه؟ علشان يبدأ يزين بيها المنزل، ذكرى يا جدع. هو انت النهارده مثلا لو رحت مصيف او حاجه بتكون راجع بايه؟ شنطه كده مليانه قواقع واصداف وعندك النجوم بتاعه البحر. ليه؟ صدفه، اهي حاجه بتترمي وخلاص. اهو المصري القديم وهو راجع من الصيد كان بيجيب معاه زهره لوتس. ليه؟ علشان يزين بيها المنزل. ولكن قبل ما اخش على الملوك والامراء افهم الآتي. هنا المصري القديم ما كانش بيخرج لوحده، لا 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 لا، بياخد معاها ايه؟ أسرته. يعني معنى كده نقدر نقول ان الصيد كان بيدعم الروابط الأسرية او بيدل على الترابط الأسري. برافو عليك. يبقى اوعى تنساها علشان مهمة، وبسرعة يا بطل ورايا استنتاجات بسرعة. يبقى تدل رياضة الصيد في مصر الفرعونية على ايه؟ تقول لي على طول على مدى الترابط الأسري. طب اوعى تنسى بقى ان الملوك والامراء كمان كانوا بيخرجوا للصيد، بس مش هيخرجوا لوحدهم، لا دول كانوا بياخدوا معاهم الخدم. ده صيد ايه يا شباب بالمناسبة؟ صيد البر. هو انا قلت لك ان المصريين في صيد البر اعتمدوا على صناعات ايه؟ قلب كده بسرعة. ها جلدية، اللي هي قرب الايه؟ المياه، ما تنساش يا وحش. طيب ادينا دلوقتي اتكلمنا عن رياضة الصيد. تعال بقى اكلمك عن الالعاب اللي المصري القديم عرفها وكان بيلعبها. المصري القديم عرف العاب تعتمد على القوة، وعرف العاب تانية تعتمد على العقل والتفكير. لما اجي ابص على الالعاب اللي بتعتمد على القوة هلاقي مثلا كانت المصارعة، التحطيب، كمان حمل الاثقال، القفز الطويل، ان انا اكون واقف كده ونط لابعد نقطة مثلا، ده بقول عليه قفز طويل. او الكرة، او حتى السباحة والتجديف. السباحة ان احنا مثلا يكون كذا مركب حوالين بعض او جنب بعض ونبدأ كلنا نجدف على طول علشان نوصل لنقطة النهاية. دي بتعتمد عندك على العضلات، على قوة البنيان. علشان كده بنقول ألعاب تعتمد على القوة. وخلي بالك ان معظم ألعاب القوة دي يا شباب كانت ألعاب جماعية، وكان لها قوانين بتحدد من اللي يفوز. يبقى دي يا شباب ألعاب القوة. اما بعد كده فاحنا عندنا العاب الحظ والتفكير. زمان كان عندنا لعبه كده بتشبه الشطرنج، وعندنا لعبه بتشبه السيجا. السيجا دي اللي هي لعبه الاكس او اللي انتوا النهارده بتلعبوها يا شباب، اكس او وهكذا. يبقى تخلي بالك ان انت عندك المصري القديم عرف بعض العاب الحظ والتفكير، زي لعبه النهارده بتشبه الشطرنج ولعبه النهارده بتشبه السيجا. كانوا بيلعبوها كده على رقعة مربعة، ولغاية النهاردة لسه موجودة عندي في القرية، والله هتلاقيها موجودة عندك في الريف المصري. يبقى دي الألعاب اللي المصري القديم عرفها. تعال نبدأ نتكلم بقى عن الغناء. ايه ده؟ هو المصري القديم كان بيغني؟ ايوه يا ابني والله المصري القديم كان بيغني وبيحب الغنى كمان. وكانت الاغاني بتاعته يا اما اغاني فردية يدندن كده مع نفسه يا ليلي وهكذا، يا اما اغاني جماعية. يبقى تخلي بالك المصري القديم عرف غناء زي ايه؟ اغاني فردية واغاني جماعية. وكانت الاغاني دي المصري القديم بيقولها وهو شغال يسلطن نفسه كده، يا ليلي يا عيني وهكذا. فين بقى؟ اقول لك والله هو شغال في الحقل او بيرعى الحيوانات. يعني معنى كده ان انت عايز تقول لي ان الغناء ارتبط عندي بالانشطه الاقتصاديه. بسرعه ورايا الله ينور. وغير ده كله ان المصري القديم كان بيغني.
أثناء الجنازات أو في المعابد. يعني معنى كده إن الغنى ارتبط برضو بالجانب الإيه؟ الديني. يبقى الغناء عند المصري القديم كان مرتبط بأكتر من جانب، زي إيه؟ تقول لي أنشطة اقتصادية وكمان جانب ديني. طيب تعال نبدأ نتكلم بعد كده عن الموسيقى. أقول لك والله أنت عندك المصري القديم كان بيحب الموسيقى جدا جدا يا شباب. المصري القديم ارتبط عندك الموسيقى عنده بالشعر، يقول شعر مثلا فيبدأ يلحنه، أو بالغناء، أو بحتة حلوة كده اسمعني فيها بعد إذنك، الترانيم. يعني إيه كلمة ترانيم؟ يعني أناشيد دينية، اوعى تنساها بعد اذنك. يبقى انت عندك الموسيقى بدأت ترتبط عند المصري القديم بايه؟ تقول لي بالشعر وبالغنى وبالترانيم اللي هي ايه ده؟ اللي هي الاناشيد الدينية. طيب خلي بالك بقى ان انت عندك زمان المصري القديم كان عنده آلات موسيقية كتير، زي مثلا المزمار، طبعا كلنا عارفينه، او الناي. عارفين الناي ده؟ اللي هو بتبقى حتة بوصة كده متخرمة من فوق وبيبدأ ينفخ فيها فتطلع صوت. كان الفنان احمد زكي الله يرحمه بيمثل في فيلم البريء باستخدام الناي ده. طيب عندنا كمان حاجة اسمها الدفوف، اللي هو الطبلة بس ليها صاجات كده مربوطة معاها، دي بقول عليها دفوف. وكمان الطبلة والعود طبعا عارفينه، وآلة اسمها آلة النفير اللي هي البوق، بتطلع صوت ضخم جدا جدا. يبقى دي يا شباب الآلات الموسيقية اللي المصريين القدماء عرفوها. ولكن تخلي بالك من الحتة اللي جاية، ايه هي؟ ان كان في تشابه كبير ما بين الآلات الموسيقية في مصر وما بين الآلات الموسيقية الإفريقية اللي بيستخدمها عندك السكان في إفريقيا. طب ده دليل على ايه يا مستر؟ يا عم ده دليل على التواصل الحضاري ما بين مصر وافريقيا. يبقى انت عندك هنا الموسيقى دليل على ايه؟ على التواصل الحضاري ما بيننا وما بين سكان افريقيا. طيب دي كده عندي الموسيقى. تعالى بقى نبدأ ندخل على اخر حاجة معانا وهي الاعياد. خلي بالك ان انت عندك المصري القديم كان عنده اعياد كتير، واغلبيه الاعياد بتاعته ديت يا شباب ارتبطت عندك مع العقائد الدينيه، يعني مع الدين. كانت الاعياد عند المصريين القدماء فرصه ان الواحد يزيد بقى، يبدا يقدم عروض فنيه او تمثيل او ترتيل او انشاد وموسيقى ورقص وغيره وغيره وغيره. حفله يا باشا، عيد كل سنه وانت طيب. يبقى انت عندك الاعياد زمان كانت متعدده وكتير. من اهم الاعياد عند المصريين ايه؟ تعال معايا. اعياد دينيه كانت بتقام عندك في مختلف الاقاليم. ما انا عارف الحدوته بقى ان انت عندك مصر كانت مقسومه لعدد من الاقاليم، كل اقليم كان ليه اله، وكل اله يا باشا كان ليه العيد بتاعه. طب اديني كده امثله على الاعياد الدينيه اللي المصري القديم احتفل بها زمان. اقول لك عندك عيد الاله رع، وعيد الاله اوزوريس، وعيد الاله امون، دي كلها اعياد دينيه. وعندك كمان اعياد قوميه. اصحى يا باشا وقلمك في ايدك. اعياد قوميه دي معناها ايه؟ معناها عيد بيبدأ عندك الشعب كله يحتفل بيه. عيد قومي يعني الدولة كلها بتحتفل بيه. لما اجي ابص على الاعياد القومية هلاقيها كلها تقريبا مرتبطة بالنشاط الاقتصادي. زي ايه يعني يا مستر؟ اقول لك زي عيد الفيضان، بنحتفل ان نهر النيل جه السنه دي بميه كتير وبدا يفيض، فهنا على طول نعرف ان السنه دي هتبقى سنه خير، هنزرع يا باشا وهنتنغنغ. كمان اول ما تبدا عندك الارض تشرب الميه وتكون عند الطينه دي، يجيب المصري القديم البذور ويبدا يحط البذور في التربه، نحط البذور ونروح نحتفل. ليه؟ لان احنا عندنا عيد اسمه عيد البذر. وكمان ربنا كرمنا اللهم لك الحمد، والبذرة خلاص كبرت بقت محصول وعايزين نحصد المحصول ونروح نحتفل. ليه؟ لان احنا عندنا عيد اسمه عيد الحصاد. يبقى دي كلها اعياد قومية ارتبطت عندك بيه النشاط الاقتصادي. وعندك كمان اعياد خاصة بالفرعون. الفرعون رأس الهرم السياسي والاجتماعي. الراجل ده عيد ميلاده نحتفل ونعمل عيد، يوم ما جلس على العرش
نحتفل بعيد جلوسه على العرش. يعني معنى كده ان انت عندك الاعياد بتاعت الفرعون ارتبطت عندك بالجانب السياسي. الراجل ده كنا بنحتفل بعيد ميلاده وكمان كنا بنحتفل بعيد جلوسه على العرش. واخر حاجه واصحى فيها استنتاج مهم، وهي الاحتفالات الخاصه بالجيش. يعني يا مستر احتفالات خاصه بالجيش؟ يعني بنحتفل بالجيش وهو جاي من معركه منتصر فيها، بنعمل موكب بنقول عليه موكب النصر. ليه بنحتفل بالجيش وهو راجع منتصر من الحملات بتاعته خارج البلاد؟ خارج البلاد وحملات عسكريه وانتصارات. هو المصري القديم خرج بره حدوده وبدأ يعمل امبراطورية واسعة. الكلام ده كان امتى؟ عصر دولة حديثة. يعني معنى كده ان احنا عندنا ارتبطت احتفالات الجيش بعصر الدولة نقط. الله ينور، عصر دولة حديثة. وبكده يا شباب اللهم لك الحمد نكون خلصنا درسنا على خير. ان شاء الله بإذن الله اشوفكم في فيديو جديد. دمتم موفقين.